باش تاخذ بارتما في 2024 ولا في العام الجاي 2025، الثمن اللي هو رخيص في هذا الدعم. انا غادي نشارك معكم كل شيء، يعني التجربة ديالي، كنضل صباح وليل في بروجيات مع les commerciaux، كنعرف كاع الخبايا. في هذا الفيديو بغيت نعطيكم كل شيء باش تعرفوا فين كاين بارتما مزيانه، فين كاين بارتما بالدعم مزيانه، وشنو هما القوالب، شنو هي الحاجة اللي ما تطيحوش فيها، شنو هي الحاجة اللي خاصكم ديروا بالضبط. هذاك الشيء تبعوا معايا، الفيديو غيكون فيه واحد 2 دقائق، 3 دقائق، كملوه دغيا، غادي يدوز وغادي تستافدوا منه. اول حاجة ملي غادي ندويو عليها، كنسمعوا بزاف في الانترنت: ما تاخذوش الدعم، عندك الدعم كاين noir، عندك هادي، عندك هادي. انا غنقول لكم شكون اللي كيدير هاد الفيديوهات. هاد الفيديوهات كيديروا الناس اللي عندهم شركات كبار، ولا الناس اللي كانوا بناو شحال هذا وعندهم واحد العقار ما تباعش ليهم، هما اللي كيديروا هاد الفيديوهات هادو وكيبقاو يعطيو الناس واحد الافكار وواحد الصورة على الدعم الجديد اللي هي غلطه. ما نكروش ان كاين بعض الوحدين يعني اللي كيطلعوا الثمن وكيبقاو يديروا هاد القوالب، هادشي معروف، الناس عارفينهم في العقار، ولكن الاغلبية ديال الدعم الجديد راه كاين اللي هو مزيان. دابا غادي تقول لي باش غادي نعرف انا غادي ناخذ projet زوين، projet اللي هو واعر؟ بزاف ديال المقاولين الصغار ما معروفينش كيبنيو بروجيات اللي هما واعرين، كيلقاوش اللي يدير لهم التسويق، ما كيلقاوش اللي يدير لهم marketing على المشاريع ديالهم، ما معروفينش، ولكن عندهم بروجيات اللي هما واعرين، هما اللي خاصكم تقلبوا عليهم. غتقول لي اخويا نزار، فين غادي نلقاو هاد المقاولين الصغار؟ ماشي مشكل، حنا جبناهم لكم. قنيطره جبنا لكم بروجيات اللي هما واعرين، يعني شي حاجة اللي ما تقدروش تطيحوا عليها. تخيل معايا بارتما، ها هي كنوريها لك، كتقول هذه راه داير الثمن ديالها 60 ولا 50 مليون ولا فيها 60 مليون، وهي الثمن ديالها 28 مليون وفيها يعني دعم ديال 10 المليون. هادو هما اللي كندوي عليهم، المشاريع اللي كندوي عليهم مزيانين. مثلا ملي كنوريك بارتما اللي كاينه في الجديده، بزاف ديال الناس ملي غيشوفوها ويشوفوا الفصاله ديالها وكيفاش دايرة والمساحة ديالها والموقع ديالها، غادي يقول لك هاد البارتما هادي كدير ب 30 ولا كدير ب 35 مليون، هو الثمن ديالها ديال ب 20 مليون. ولا غنوريكم مثلا الدوبليكس اللي كاين في اسفي، كاين فيه بارتما الفوق، بارتما لتحت، كندوي على ثلاثة الحمامات، جوج صالونات، اتساع حداك البحر، حداك centre-ville. الناس ملي غيشوفوها في الشوفه يقول لك 30 ولا 35، الثمن ديالها 20 مليون. انا كندوي لكم على بحال هاد المشاريع هادو، هما اللي كندوي لكم عليهم. ولكن الحل كما قلت لكم هو هذا، انا كنشارك معكم فيديوهات، سواء غتشريو عندي في projet ولا ما غتشريوش، انا بغيتكم تستافدوا. هي اهم حاجة الدعم ديال 10 مليون، الله يعمرها، الله يتولاو شي شقاق وفتح الباب للمقاولين الصغار. عرفتي المقاولين الصغار باغيين يخدموا، خلينا من دوك الشركات كبار كي بنيو projet فيه 5000 بارتما، شي ملاصق مع شي، الكوزينة مديرها فهمتي ولا بابو صغير، انت داكشي ملو منه الناس، يعني كان غلط ومع وقع هادشي ديال الدعم وهادشي اللي جا جديد، حيت انت باغي تتبع البارتمات اللي زوينين، اللي عنده شي projet زوين غادي يتباع. المهم كانوا هما هادو اغلب المعلومات هنا في الفيديو، كنتمنى ان شاء الله تكونوا استفدتوا منه. مرة مرة غنعطيكم شويه، حتى الناس اللي باغيين يستثمروا سواء محلات تجارية يتواصلوا معنا. محلات تجارية اثمنه اللي هما مزيانين، بعنا ديال 14 جديده، ديال 15 بعنا 17، عندنا 23 مليون. الناس اللي باغيين بروجيات هما كبار، بيرو 78 مليون راهم عندنا، مرحبا بكم تواصلوا معنا. الناس اللي باغيين بروجيات كاع كبار، شي حاجة كبيرة من مليار حتى 100 مليار، مرحبا بكم. بروجيات جداد جايين في الطريق، سواء عندنا في سطات، عندنا حد السوالم، عندنا في فاس جاية، عندنا دبي، عندنا بزاف ديال البلايص اللي جايين ان شاء الله غادي نبارطاجي معكم. نشكركم بزاف على مشاهده الفيديو هذا، كنتمنى لكم التوفيق وشكرا.